ايه يا الدراهم كي زينين يا خلا دار بويا، ياه يردوك اغنى الاغنياء. مثلا عندي انا مطروشيني، راكم طلبوا باش تدوهم حق الرب اللي لا طور. كنت غير نسمع بيهم واللي بدراهمي نشريهم. اليوم وين؟ اليوم ايه à gauche et droite. اليوم باينة بلي نهار مولد. طب اليوم الحد ولا شاه؟ نيشان الحد، والله ما تخبرت احد يبغى يربح العام طويل ان شاء الله. هي راه تربح. هذا شنو راه يدير فيه la poste؟ chômage مازال ما سبقوا لهم. اوه فيها انه خاصني كرسي، داو لي كرسي. يا جرتي انا. يا وخذوني في كرسي. ارواح عرفتك كرسي تديته وراح جيبه جيبه. خلينا من كرسي بوا قاعد خارج من la poste. هذاك واش la poste؟ chômage بيقولوا لهم. انت دخل ال chômage، ال chômage مازال. هي قاعد خارج يحسب في الدراهم، بالك راه ماركي ال dossier تاع la poubelle. dossier تاع la poubelle. chômage يخدم. واش يخدم هذا؟ حمار هذيك بالك هذيك تاع هذا. تاعش؟ 500 بتاعك هذيك وهذيك 500 بتاعك انا تاع القراية. حنا لا نخدموا ولا نقراو. ايه. حنا خلاص. تاني يعطونا. ها احنا زغابه، احنا قلاليل، احنا ما عندناش، مدونا 500. اي ندخل الكراس ونلحقوا عليه. يرو نعاونك نعاونك. لا انت خاين. جمع دخل شي حاجة، جمع ناقص كرسي ناقص انت. شنو؟ ندخلوا عند سيد احمد. مكتبة؟ واه هلو تشوف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ايه. تفضلوا خوتي، مرحبا بكم. ما عنده غير شوية سلعه كاش ما نشوفوا ونروحوا. راس مشطة. شالي المكرات هذو شابين تاع سبايدر مان. انت هو. شحال راهم دايرين خالتي هذو منا؟ 300 واحد gratuit، سومة شابة ومعقولة. 300 مليحة. والله لا مليحة. تاع الزغابة. يا والله لا مليحة، تتصور بها هذه تشوف فيها وجهك. مالك؟ سلعة. اصبر خلينا نشوفوا. عندك شفريسة، عندك حانوت. يا ولد عمي عندنا راس واحد زيتونة، والله هاكم كريكم وحدكم 100 دورو. تفو. هاي وين نقول دركا زعما؟ هادي باينة بلاصتها، راه يعمر في الطنطرو. يشرب. والله لا راه دايرها. شكون هذا؟ بوا هذا. دراهم القراية راحوا قواطه. شكون هذو قواطه؟ دراهم. قواطه راك مخمر. اكذب. شكون نتوما باش هذا راك تهضروا معايا انا؟ ابوا شكون انت؟ قبل الوعي. خلوني خلوني خلوني. صوت. ابوا انا ما ابوا احد، خليني يرحم والدي خليني. ابو الدراهم تاعنا تاع القراية وين راهم؟ شالي من ولدي قريت ولدي، دراهمكم راهم في الراس. صحيح؟ على كيفاه؟ ما نقروش سلعه كومونديناها. انا ما نقراش، انا ما نقراش. سنة اش تقرا انت؟ سنة الثالثة. يا انت ما تقراش، بوقلة بوقلة. ها قرا اللي يقرا، هذا يقرا واه بدينا يا الباردي قال انا باردي. خلوني لحم والديكم خلوني. عيني شفتك فوقيش، اسمعوني نورت عينيك، هيا قربات نمرقتها، سولاجير كاع سكرتها. وراح غير طبطب، يقولوا لها طب.